البنية معتدين عليها. صحتها شلونها؟ عندها هبوط حاد بالضغط، بعدها مو بوعيها، ان شاء الله بعد ساعة ساعتين يستقر وضعها. شكرا دكتورة. من رخصتكم. لك صدق كذي هاي سابق علي انا ما ادري. ايه هذا رائد ولا عنده حظ، صار له سنين يركض ورا بنت عمه وبالاخير صارت لهذا الدكتور. مدري قشمرها مدري ايش سوى. اها وهسه شنو اللي حقته الشرطة؟ لزموه؟ لا اخذوه هو وياه لين طلع شايل سلاح. اها زين. بالنسبة للريف شلون؟ الايجار عقب باكر من ينطيني اياه؟ ريف عليك الله احكي وياي حتى لو بس كلمة. استغفر الله يا رب، الله ينتقم من عندهم وان شاء الله دمروا مستقبلها للبنيه. ريف، ريوف حبيبتي احكي وياي، راح ترجعين للبيت؟ اي حبيبتي اي ان شاء الله ترجع احسن من الاول وترجع وياكم ان شاء الله. اي اكيد باكر نرجع كلنا سوا. صح الدكتور، صح الدكتور على السريع. اهدي حبيبتي، اهدي حبيبتي، انا يمك حبيبتي. ريف حبيبتي اهدي اهدي. ريف ريف احكي وياي يا حبيبتي. احمد ليلة اختفاء ريف شو تسوي رحت لبغداد؟ قلت اروح ازور اهلي، بس بعدين قررت انه اترك.